علاش العربي هكا؟ العفايس و les manières و les gestes اللي عاملتونا غير هما كي نطبقوهم عليكم حنا ماشي ملاح، تنايفونا وتزعفوا علينا. بغينا نذوقكم غير من نفس الكاس باش تعرفوا لقدرنا وقيمتنا ومعزتنا. نتوما حلال عليكم وحنا حرام علينا. باي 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 باي. السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وفي صحة جيدة. ما تنسوناش برك بال like و partage، ان شاء الله ربي يفرحكم كامل. هذيك الشكشوكه اللي شفتوها تاع ال courgettes ولا الجريوات، كل واحد وكيفاش يقولها، دوك نحطها لكم. شوفوا منسمه بتوابل روعه مع هذاك البيض، يعني شكشوكه صيفية تجي بزاف بنينه. دوك نحطها لكم ترقبوها في روتيناتي، وراهي كاينه وصفات هنايا، شوفوا اذا راطيتوها راحت عليكم. اذا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رايحة نوريكم الاواني اللي شريت. هذا service يعني درته من اختياري à table. شريت هذا ال service، هذا الكيسان تاع الماء وال jus limonade، 6 كما راكم تشوفوا ب 110 mille. انا جاني غالي بصح الله غالب عجبني بزاف شريته. اللون تاعه راكم شفتوا ما جاي rose ما جاي بنفسجي، قلت لكم 110 mille، 6 ب 110 mille. شريت هذا الطباسه باش ندير يعني service à table 6، ما حبيتش نشري 8 شريت 6. يدير السعر تاعهم 38 mille للواحد، 38,000. شريت لهم هادو زوج باش ن accompagner هم معاهم، 30 mille للواحد. هادو صغار باش ندير فيهم حميص، يعني طبسي منا انا وديواني وطبسي منا لولادي، سلاطه تاني لا درت زوج سلايط طبسي منا وطبسي لولادي، يعني كل عفسه طبسي من لينا وطبسي للدراري من هيك. شريت هادو زوج تاني في ال blanc باش نكاسي مع ال noir، هادو 20 mille للواحد. شريت زوج ب 40 mille. الكحوله هادوك الصغار 30 mille للواحد والكبار 38 mille. قلت لكم رايحة ندير service à table، وعجبتني هاد la corbeille شابه بزاف. هاد السليله دير 20 mille. انا شريتها باش غير نغسل فيها الخضرة باش تكتر، و beaucoup plus شريتها لل dessert، يعني les fruits. تقدري تحطيها عادي كي تكتر تحطيها فوق الطاولة تاعك، تمسحيها من تحت وتحطيها فوق الطاولة. 20 mille. وشريت هاد ال cloche gâteau تاع les mini tartelettes، شريتها الاشواق هي وعمر، كي ندير لهم une tarte صغيرة نحطها فوقها. السعر تاعها 45,000، 45 mille، لان عندي moule صغير على حساب هاد l'assiette اللي شريتها تاع ال cloche gâteau هادي، عجبتني بزاف 45 mille. عندي service نفس يعني الحجم تاعها، يبقى غير شوية منا ومنا زايد. كاين هكا ساير ليا من ندير لهم، ماشي شرط حفلة، عيد ميلاد عفوا، لان عيد ميلاد راني مضطرة ندير لهم une tarte كبيرة كما تعرفوا عندي الدراري. شوفوا الكاس كي شباب روعه، كي حطيته في ال blanc شوفوا كيفاش راه يبان. ما حبيتش نشري كيسان في ال noir ولا يعني درت كيما نقولوا خلطت variété، voilà درت mélange كاع ال service à table. دوك تشوفوه معايا. بالنسبة للاخوات اللي سقساوني على هاد l'armoire اللي شريتها ولا الخزانة اللي شريتها، راني دايرتها في couloir. قلتوا لي حنان est-ce que عملية الا ما فزدتلكش بزاف، سقسيتوني في الخاص. شوفوا صدقوني روعه solide ما شاء الله. انا درتها sur commande، هو كان حطهم يبيع فيهم 2 ملايين ومن بعد زاد لهم 2 ملايين je crois 150,000. قلت له حتى نرجع، donc عاودت رجعت انا والزوج تاعي ودرناها sur commande سمانه وكملها لنا، خدمها لنا ب2 ملايين. المهم كنت وريتها لكم سابقا وكان التنظيم تاعها يعني روعه. هنا ماريا بنتي راها غير تحط، donc رايحة نعاود كاع ن organiser ها ونسقمها وندير لها التنظيم ونوريها لخواتاتي. نمروا للوصفه تاع الدجاج يا البنات، قد ما نشكره لكم قليل في حقها، احسن من تاع المحلات والمطاعم بزاف. عندنا ملعقة صغيرة توم بودره، ملعقة صغيرة بصل بودره، ملعقة صغيرة فلفل عكري، نص ملعقة كركم ملح، نص ملعقة قزبر بودره قزبر مرحي، فلفل اسود، ملعقة زنجبيل. هادو هما المكونات. يجي شوفوا بنين بنين ويجي طري ويجي مرنخ، يعني زبدة غير تحطي صبعك يروح. عندنا نص ملعقة la moutarde، عندنا نص حبه بصل مقطعه شرائح راكم شفتوها ضفت عليها التوابل. عندنا نصف حبه ربع ماشي نصف، ربع حبه تاع قارص هذاك مصير، هذاك اللي كنت حضرته معكم تحضيراتي للعيد مملح. ما عندكش ديري نص حبه قارص مقطعه قطع صغيرة. ولا ربع، ديري ربع حبه قارص مقطعه. عندنا نص كاس زيت تاع لاتاي، كاس تاع لاتاي هذاك الصغير ديري نصه زيت ولا كاس غير ربع. عندنا نص كاس ماء دافي، وملعقه صغيرة طماطم معلبه ولا نص ملعقة عادي، نص ملعقة كبيرة طماطم معلبه، نص كاس ماء دافي، كاس تاع ليموناد يكون دافي سخون شوية. تخلطي مليح مليح. ذوقوا الملح البنات، كي يجي صامت شتو ما يجيش بنين، وبالك تاني تملحوا. خلطوا كاع هذيك la marinade مليح بيديكم، ضربوا خبطوها، وحطوا الدجاج تاعكم من بعد ما غسلتوه مليح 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 بالماء بارد والخل باش ما تقعدش فيه هذيك الزنخه، انا نكرهها. وزدت شوطته بال chalumeau، يعني كالشعر هذاك الخفيف ولا الريش كلش يتنحى وتجي فيه بنه شابه. والله يا البنات هذا الدجاج لو ما جربتوش راكم مفرطين. ماريني وكاع الدجاج، مسحوا، حطوا الدجاج تاعكم ومسحوا، خلطوا قبل la marinade تاعكم قبل بيديكم، ضربوها ولا مليح مليح، ومن بعد حطوا الدجاج تاعكم وراكم تمسحوا فيه مليح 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 من الداخل تحت الجلد من برا. ماذا بكم تخلوه على الاقل يترنخ ساعة، هذه على الاقل غطوه وديروه في الثلاجة، تخلوه يريح ساعتين ربع سوايع روعه وهو مغطي في الثلاجة. اللي كانت مزروبه دير كيما انايا، انا كنت مزروبه درته جام ما شاء الله. وتعاودوا تحط كبو كاع هذيك la marinade اللي بقات مع الدجاج، كاع يعني تشرتلوه فوق الدجاج تاعكم تاع البصل، الشرائح تاع البصل، la marinade اللي بقات تمسحوها كاع ما تخلو والو تقشف. ونشدو 3 ورق رند نديروهم، يعني نمقسوهم على زوج، نقطعوهم على زوج، وديروه من تحت ورقة ونص ولا زوج وراق، ومن الفوق تاني غطوه وديروه يطيب من تحت ومن بعد من الفوق. دوك نفهمكم. هنا رايحة نعطيكم زروديه مشرمله هكا على الطول، تقطعوها هكا ديروها تفور، كي تشوفوها طابت خلوها على جهة. دوك نمر معاكم انا حنديرها مع الرز. واو يا البنات هذاك الروز قد ما نشكره لكم قليل في حقه، بنين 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 بنين. انا تقريبا نديرها يوميا لولدي عبد الرحمن راه يتريني، لازم له يعني العفايس هكا فيهم النشويات وكاع باش ي récupérer. ها هو الدجاج تاعنا، شوفوا كي تغطيوه ديروه في فرن مسخن مسبقا من قبل، كي تشوفوه دخلها طياب بصبعك نحيو الغطيوه وخلوه يطيب من الفوق، شعلوا له ال grillade من الفوق. نمروا للخلطه اللي رانا رايحين نديروها لها بنينه. شدوا bol ديروا فيه ملعقة كبيرة كاتشوب، غير ملعقة كبيرة تكفيكم. نزيدوا له ملعقة كبيرة عسل ولا عسيله اللي عندك في الدار اللي تخدميها ولا تاع برا، ولا ما ديروش برك العسيله اللي فيها الزنخه. انا ندير هذا العسيله سموها عسيله ولا نونوس، ذوقهم شباب. خلطي هذيك الملعقه الكبيرة تاع الكاتشوب مع العسل وشدي فرشات. هنا شعلتي له يطيب من الفوق، كي تشعلي له يطيب من الفوق واحد 10 دقائق، ماشي حتى يحمر، تشوفيه بدا يصفاه 10 دقائق، تجبديه وبداي étaler بهذيك الخلطة تاع العسل والكاتشوب، شمخيه كاع بها. شوفوا يعطيه واحد الذوق وواحد la couleur وواحد la dorure وواحد البريق ما شاء الله، surtout البنه، ويزيد يرنخه يعطيه واحد الهشاشه ما شاء الله. انا درت هنا les cuisses هكا وحدهم ومع ال hautes cuisses. كي ديروا بال pinceau حذاري البنات عسوه، لان ما يوليش فيه الروح الدجاج كي ديروا له هاد الخلطة ينحرق بالخف. عسوه مرة على مرة، طلو خلوه يتحمر. دوك تشوفوا معايا نفهمكم. نمروا للزروديه مشرمله، شطيطحه تاع زروديه بنينه بنينه يا البنات. نشدو مقلاة نديرو فيها شوية زيت، كما نقولوا ملعقة كبيرة زيت، ملعقة صغيرة مارغرين، ولا ملعقتين كبيرة زيت وملعقه صغيرة مارغرين ولا سمن، زوج فصوص توم نربيهم، نص ملعقة طماطم ما تكثروش باش ما تجيش قارصه، نص ملعقة صغيرة طماطم معلبه. تخلطوا مليح مليح واحد 15 ثانية ولا، نضيفوا عليها نص ملعقة كمون صغيرة وملعقه صغيرة كروية وفلفل اسود وشوية ملح. نخلطوا غير قسم ما يذبال هذاك الثوم، غير نضيفوا les épices مع الطماطم. نديروا كاس تاع لاتاي ما دافي ولا سخن، غير كاس صغير تاع لاتاي. نخلطوا مليح مليح ونخلوها شغل شوية طيب، واحد دقيقة دقيقتين لا اكثر، يعني تعقد غير شوية، دقيقة دقيقتين وهي مغطيه. انا هاد المقله ما عنديش مقلات على قدها، سيت لها كاع الغطيوات صغار عليها. كي تعقد هذه الصلصه واحد، ماشي تعقد يعني غير شوية، واحد دقيقة حتى دقيقتين، تحطي زروديه تاعك اللي فورتيها، تقلبي تقليبه ولا زوج وتخليها طيب تتجمر. ديري الغطيوه واحد 4 دقائق حتى 5 دقائق، بشرط النار تكون ناقصه. كي تشوفيها يعني تجمرت شوية في وسط الصلصه، ضيفي لها ربع ملعقة صغيرة خل، ما تكثريش باش ما تجيش قارصه. خلطي وضيفي لها ملعقة معدنوس مقطع وملعقه صغيرة سكر. كان راح لي التصوير تاع السكر، حسبت روحي صورت. شتو الزروديه حلوة، وكاين زروديه اللي تجي صامته، يعني عن تجربه راكم جربتوا البنات. donc انا زروديه تاعي راهي حلوة ماهيش صامته، زدت لها ملعقة سكر، خليت شغل تجي معسله طايبه زبدة. تزيد مورا هذيك ملعقة تاع السكر والمعدنوس اللي رميناهم غير دقيقة وطفيو عليها، تجي grave بنينه. وكتبوا لي في التعليقات. هنا رايحة ندير الروز accompagné مع ال poulet. غليت الروز، درت الماء يغلي، درت له شوية زيت، ومن بعد رميت الروز تاعي من بعد ما شللته، ورميت شوية ملح، خليته دخله طياب، ما تخلوش يعجن، صفيوه ما تشلوش البنات باش ما يروحوش الفوائد تاعه. صفيوه وشدوا كوكوطه، حطوا فيها ملعقة ملعقتين كبيرة مارغرين على حسب الكمية تاع الروز، لازم يتشمخ مليح بالمارغرين، وخلوه يطقطق هذيك الطقطقه كي تسمعوه طق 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 شغل تحمصوه في هذاك الدهان في ذاك المارغرين، ماشي بزاف، واحد دقيقة ولا دقيقتين. alors طفوا وبداو تسربيو في les assiettes. هنا الدجاج تاعنا شوفوا كيفاش جا طايب زبدة والبنه ما نحكي لكمش. وشوفوا الصلصه اللي جات فيه بزاف، جات فيه الصلصه روعه، هي اللي تسقيو بها الروز. راكم حمصتوه في المارغرين، شوفوا كي تسقيو الروز بهذه الصلصه ما تتشبعش والله يا خواتاتي، هذا الروز ما تشبعوش. برك ما تغفلوش على الدجاج تاعكم. مع السلامة، في امان الله.